بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الدكتور طارق شاكر، أدمن قناة كورسيرا نيرسينج، اللي أنا بتأكد كل مرة إنها مصدر يشرح لك الأمراض والكلينيكال بصورة سهلة بسيطة. فيها شوية صور فيديوهات أنيميشن بنعلق عليها عشان ما تتخيلش، يبقى بربطك بالواقع والكلينيكال على قد ما بقدر. اللي بس عاوز أكد عليه وأعمل عليه ستريس إنك ما ينفعش تعتمد عليها، لازم تحضر النظري بتاعك في المحاضرات لدكاترتك، وتذاكر من كتب الكلية وتحضر السكاشن بتاعتك والراوندات دي. بس يعني إذا فاتك حاجة أو نسيت حاجة ممكن ترجع لها. الموضوع النهاردة اللي هو بيزك فينت مودز، يعني المودز بتاعت الفنتليتور أو الميكانيكال فنتيليشن اللي هو التنفس الصناعي. يمكن عشان احنا لسه في أزمة كورونا والعالم كله في حالة طوارئ، ومن كومبليكيشن بتاعت الكورونا فيروس اللي هو شيست ديزيز طبعا، فبيحتاج احيانا من ضمن الكومبليكيشن بيحتاج يتحط على فينت. فحبيت ان انا اعمل فيديو بسيط كده عن الموست كومن فنتليتور مودز، تبقى فاهم ايه المودز وبتشتغل ازاي، عشان يبقى اذا لا قدر الله اذا انك اتحطيت في سيتويشن في اي سي يو قدامك فنتليتور، تبقى انت فاهم الفنتليتور ده شغال ازاي، وربنا يعدي الازمه دي على خير ان شاء الله يا رب. بصراحة انت لو قريت في انظمة جهاز التنفس الصناعي او الميكانيكال فنتيليشن مودز، هتلاقي فيها شباتر ومراجع وكتب كتير ومتقسمة 50,000 تقسيمة. لكن هي الفكرة كلها باختصار، انت عندك عيان متوصل بجهاز تنفس صناعي، انت بتتحكم في الجهاز، انت عاوز يبقى الجهاز هو اللي يعمل كل حاجة للعيان، هو اللي يديله كمية الاكسجين بكمية معينة في معدل نفس معين، ولا عاوز العيان هو اللي يعتمد على نفسه بس الجهاز يساعده؟ يعني هل هو اللي ياخد نفس والجهاز يديله نفس؟ هل العيان مثلا هيبدأ ياخد النفس والعيان والفنتيليتور يزق النفس معاه؟ يعني هل العيان هيعتمد على نفسه ولا هيعتمد على الجهاز، ولا الجهاز هيساعده؟ فعشان هي كده ده اللي انت شايفه. فبقول لك كنترول، يعني الجهاز هو اللي متحكم في كل حاجة، هيديله كمية اكسجين قد ايه في وقت قد ايه، كم نفس في الدقيقة، ويعني يتحكم في الكمية وفي الريت وفي البريشر، هتديله الاكسجين ده يعني اندر بريشر كام. لكن سبورتد مجرد انه بيساعده، ممكن يديله الاكسجين اندر بريشر والعيان هو اللي يبدأ ياخد النفس. فلما يجي ياخد النفس والاكسجين تحت ضغط، فيقوم داخله اكسجين كتير شوية، هو كده كده بيكون مثلا شورتنس اوف بريث. فمجرد ان انا احط له اكسجين قدام على تحت ضغط، مجرد ان هو يبدأ هو النفس يقوم الاكسجين داخل يعني ايه بكمية كبيرة. يعني زي مثلا تكون انت قاعد راكب ميكروباص على طريق مثلا مصر اسكندريه الصحراوي، وفاتح الشباك، والسواق ماشي على سرعة مثلا 120، فتلاقي الهواء في وشك كتير جدا. يعني مجرد انك هتبقى تاخد نفس تلاقي نفسك خدت شوية اكسجين كتير. هي حاجة زي كده بالظبط. يعني يبقى في كنترول معناه ان الجهاز هو اللي متحكم في كل حاجة، لكن سبورتد مجرد ان بيسبورت بيساعد. طب كومبايند مزيج من الاتنين بيكس، العيان لو بياخد نفس الجهاز هيسيبه، طب العيان لو ما خدش هو هيديله، هو في الاتنين. عشان بس تبقى فاهم الانظمه كتير جدا، يقولك بريشر كنترول وفوليوم كنترول وسباب وبايباب وبريشر سبورت واس اي ام في وانترميتنت مانداتوري وفنتليتور، تقرا تلاقي انظمه. الانظمه ديت انا يعني اقدر اشبهها زي الانظمه بتاعه الموبايل. يقول لك الوضع العام او الجنرال اللي هو بنغمه معينه ويرن بليفل معين، ولو سايلنت يبقى ما يرنش. يعني انت مثلا في اجتماع بتعمله سايلنت، السايلنت ده له خصائص معينه، طب لو جنرال له خصائص معينه، انت مظبط اعداد كل مود. هو ده برضه نفس الكلام. خلينا نشوف السلايد اللي بعدها. هو الموست كومن يقول لك اس اي ام في سينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. يعني ايه؟ في تناغم او في خد ود كده بين العيان، يقول لك خد ود معايا، او في يعني زي تبادل بين العيان وبين جهاز التنفس الصناعي. جهاز التنفس الصناعي او الفنتليتور في سنسور، اذا حس ان العيان هيبدا يشفط نفس هيسيبه ما يديلوش، يخلي العيان هو اللي ياخد لوحده. اذا لا عدى 3 4 ثواني والعيان ما خدش، يقوم هو مديله، هو بيكملوا بعض. اذا العيان حب ياخد نفس ولا بدا يسحب في نفس، هيسيبه ياخد لوحده. لقى النفس بتاعه ضعيف يزق هو شويه، ما خدش خالص هو يديله.
المهم على مدار الدقيقة يبقى التايدال فوليوم اللي انا محدده للفنتليتور هيكون اتاخد. مثلا قايل له اديله فصل في الدقيقة تايدال فوليوم، اديله 500 ملي، فالعيان في كل نفس مثلا خد 50 يديله هو مثلا ايه 10، ما خد 60 يديله مثلا كذا، ما خدش خالص هو يديله. فاهمني؟ يعني هي ماشيه ايه، يا اما يكمل له الناقص ما خدش خالص هو يديله. طب لو العيان خد هيسيبه. ده رقم واحد. رقم اتنين في السنكونرايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن اللي هو SIMV، انا مثلا من ضمن البارامترز بتاعته بقول له الريسبيراتوري ريت ما يقلش عن 12 مثلا. طول ما العيان بياخد هو سايبه، ما خدش هو يديله، بحيث على مدار الدقيقه ما يقلش عن 12. ممكن هو يديله والعيان بياخد وتلاقيه وصل معاك 16 17، عشان كده انت بتبص على الشاشه ده وصل 17 ايه، انت مظبطه على 12 بس على السكرين 17، معنى كده ان العيان بدأ ياخد. طب لو الدقيقه يعني هتقولي طب هو بيحسبها ازاي؟ ما انت عندك انسبيريشن اكسبيريشن ريشيو، بياخد مثلا في ثانيه ويطلع في ثانيتين، يبقى المفروض كل 3 ثواني في نفس. عدى 3 ثواني ومفيش نفس، اوتوماتيك يروح الفنتليتور مديله. طب لا الثانيه لسه ما خلصتش، الثانيه خلصت ولسه بيسحب، معنى كده ان السحب بتاعه ضعيف، يقوم هو زق. هو بيعرف عن طريق التايم برضو شويه والسنسور، يعني هي دي تكنولوجيا. لا العيان بيسحب سحب بسيط يزقه شويه، لا بيسحب كويس هيسيبه ياخد لوحده. طب ما خدش خالص لمده 3 4 ثواني، يروح هو مديله، بحيث على مدار الدقيقه يكون حقق لي الفنتليت الريسبيراتوري ريت، ويكون حقق لي التايدال فوليوم في البريشر. فده الاس اي ام في ميزته كده ان في ايه يعني ايه زي تعاون بين الجهاز وما بين المريض. تاني لو السنسور حس ان العين بدأ يسحب نفس هيسيبه ياخده لوحده. طب بدأ يسحب بس بيسحب يعني ايه سحبه ضعيف، يزقه شويه، يديله هو شويه نفس من عنده يعني يساعده. لا ما خدش خالص يديله. ده باختصار كده الاس اي ام في. اهو مثلا انا سكرين اهوت من على اس اي ام في مود، انت بتديله البارامترز، والله بتقول له الريت انا مثلا ما عايزه ما يقلش عن 15 نفس في الدقيقه. انت لو جيت تحسب مثلا 15 نفس على 60 ثانيه تقريبا، كل 4 ثواني المفروض يكون في نفس. في الاربع ثواني دول عدى 4 ثواني هو ما خدش، مش هيسيبه الاربع ثواني، ما هو ثانيتين وفي الثالثه ما خدش، يبقى يلحق ياخد امتى؟ يروح هو مديله. طب خد هيسيبه، طب خد بضعف يزقه. المهم على مدار الدقيقه يكون ما قلش عن ال 15 نفس دول. بتحدد له، بتقول له البريشر سبورت، طب هو بيسحب النفس الاكسجين اللي داخل ببريشر ايه، تحدد له البريشر. لو هو قال لي عن البريشر ده خد مثلا ببريشر 10 وانت مظبطه على بريشر 15، يروح هو مديله الخمسة. طب خد بال 15 خد ما يديله يسيبه. طب ما خدش خالص هو هيديله البيب او السباب، ودي يعني فيها ليها سلايد في الاخر خالص هتفهم يعني ايه بيب. يقول لك بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. انت لما في انسبيريشن الاكسجين داخل لك ببريشر، ولما بتيجي تطلع الاكسبيريشن ما ينفعش تطلع كل الاير اللي في اللانج او في الالفيولاي، وايه اللي يحصل كلها بتلزق في بعضها زي البالونه كده، كل ما فض اللي فيها خالص تروح لازقه. لكن لازم يفضل فيه شويه هوا كده عشان ما يتلزقش في بعض، اللي هي اسمها كولابس او بيسميه خمسه. يجي يفضل يقل هو الاكسبيريشن، بعد ما كان 15 يفضل يقل لغايه 5 ويقف، عشان يعمل ايه ريتنشن لشويه اير في الالفيولاي فما تقفلش. والاكسجين وهنا في وقفه. طبعا انا هبدا في الاكيوت ستيج، عيان داخل لي فيست تروما او اي سبب من كلمه انديكيشن بتاعه الفنتيليشن، هبدا معاه باكسجين عالي، ومعايا بقى الساتوريشن والاي بي جي، الاف اي او 2 فراكشن اوف انسبيراتوري اوكسجين 100%. نبدا نقول مثلا 90 80 70 60. انت بقى بتعلي وتوطي حسب الساتوريشن عندك كام، لغايه ما بتعمل ويننج بقى مع ايه مع الوقت. بس ده نسبه الاكسجين اللي داخل له كام، ما انت كده كده موصل للفنتيليتور ده 2 تيوب، واحده فيها اير واحده فيها اكسجين. انت قايل له انا عاوز اكسجين 50%، هيسحب من الاكسجين 50% ومن الاير بقيه الغازات او الجازز الباقي، ويعمل لهم ميكس ويديهم للعيان. طبعا كل ما الاكسجين هنا يكون قليل معنى كده ان العيان يعني صحته احسن، لكن كل ما تديله انت اكسجين كتير اكتر معنى كده ان صدره وحش. لكن احنا عايزين باقل اكسجين، المفروض الطبيعي 21%، كل ما يكون قرب من 21% والسيتوريشن معدي 95 معنى كده اللانج فانكشن كويسه والجاز اكستشينج كويس. ده الاس اي ام في. في بقى نوع تاني يقولك فوليوم كنترول وبريشر كنترول. يعني ايه فوليوم كنترول؟ انت هتقول
كده فوليوم كنترول، بتقول للجهاز اديله كمية الاكسجين في الدقيقة كذا، ريسبيراتوري ريت كذا. العيان مش هيعرف ياخد، هو اللي هيديله غصب عنه اجباري كده، هتاخد ال 500 ده همت على مدار دقيقة. العيان ما خدش، هو ما عندوش يعني حتى لو عن جاي يسحب نفس الفنتيلتور بيقفل عليه، مش هيديله، مش هيسيبه يسحب، هو هياخد الكمية دي بالاجبار كده، زي الامبو كده انت اللي بتديله. يجي العين حتى يعني انت لو ركبت اندوتراكال تيوب وصلتها بامبو في عيان كونشس قلت له اسحب وانت سايب الامبو، مش هيعرف يسحب، لازم انت اللي تضغط على الامبو، ما ضغطتش مش هياخد. هي حاجه زي كده يعني تقريبا يعني. عشان كده الفوليوم كنترول الفنتيتور هو اللي بيحدد، هيطلع على دفعات كده، ما بين الدفعه والدفعه لو العيان جاي يسحب مش هيسحب. ليه؟ انا متحكم فوليوم كنترول سيستم، الفنتيليتور هو اللي متحكم، هديك كام بولس اكسجين، كميتها كام، في ريت كام في مدار الدقيقه. يجي العيان يسحب مش هيسحب. وده بيستخدموه في العمليات، واحد متخدر واخد طبعا مصر لاكسنت، فالرئه كده افلاسد، احنا اللي بنحدد له كميه قد ايه، في اكسجين قد ايه، في فريت قد ايه، العمليه بتخلص بنوقف الكلام ده كله. لكن في نوع تاني يقولك بريشر كنترول، انت بتحدد، بتقول له والله انا عاوز الاكسجين اللي داخل للمريض دهوت يخش له مثلا ببريشر 15 او بريشر 20. انت بتحدد البريشر وما بتحددش الفوليوم. هنا بقى البريشر ده العيان هو اللي بيسحب بالبريشر ده الكميه اللي هو عاوزها، عايز اسحب 400، عايز اسحب 450، عايز اسحب 500. انت حددت البريشر وسبت الفوليوم، هو بيزد بقى على البريشر، هو بيسحب الكميه اللي يقدر عليها حسب صحته واللانج فانكشن بتاعته. لكن في الفوليوم انت بتحدد الفوليوم وتسيب البريشر، انت بتقول له خد ال 500 مثلا ده هم ببريشر كام بقى حسب قدره كل عين يقدر يسحب بضغط كام. ففي الفوليوم انت بتحدد فوليوم، والعيان هو اللي بالبريشر ده بيعتمد على كفاءة اللنج او قدرة العيان. لكن في البريشر انت بتحدد البريشر بتاع الاكسجين وما بتحددوش كمية، الكمية هو اللي العيان بيسحبها على قد ما بيعطي. ده الفرق بين الاثنين. انا يمكن دي سلايد تانية في الفوليوم كنترول، انت اللي بتحدد البارامتر ده، هياخد كمية اكسجين قد ايه، في ريت قد ايه، اكسجين قد ايه. لكن البريشر هو اللي ايه، العيان بيسحبه حسب اللانج فانكشن بتاعته. كنترول كونتينوس مانداتوري فنتيليشن مود دوت، اللي هو زي ما بقول لك بيستخدموه في العمليات. بتقول له، هو بيقول لك البيشنت كانت انكريز الريسبيراتوري ريت اور بريس سبونتينيوسلي، ما يقدرش يزود. انت قايل له 12 نفس يبقى هم 12 نفس، يجي العيان يسحب 13 مش هياخد، يجي هو يسحب اساسا نفس من ال 12 دولت، لازم الفنتيليتور هو اللي يكون بيديه. لو يعني بيديله نفس ويسيبه يطلع الاكسبيريشن، نفس ويسيبه يطلع اكسبيريشن، يجي هو ان بتوين الريسبيريشن دوت يجي ياخد نفس مش هيديله، هو اللي بيتحكم في كل حاجه. اهو بيقول لك العيان بيشنت ريسيف بريسيت تايدال فوليوم اد بريسيت ريسبيراتوري ريت، تقول له خد كميه اكسجين قد ايه في كام سايكل، يعني في ريسبيراتوري ريت كام. انت بتحكم، هديلك مثلا 12 نفس، كل نفس مثلا فيه 40 مللي، يبقى 40 في 12 480 اللي هم تقريبا 500 مللي. العين لا يقدر يسحب اكتر من ال 40 مللي ولا يقدر ياخد اكتر من 12 نفس. دوت بيستخدم في الميديكيتد او البارالايز، اللي هو تقريبا اللي دايما بيستخدموه في العمليات. ممكن يقابلك كده في من ضمن البارامتر يقول لك سباب وبايباب. في ناس مش فاهمه يعني ايه سباب ويعني ايه بايباب. باختصار كده، سباب continuous airway continuous positive airway pressure، يعني على طول كده انت حاطط له اكسجين اندر بريشر. وخلي بالك في منه انفيزيف ونون انفيزيف. السباب دوت في منهم نون انفيزيف، في جهاز اسمه سباب وفي جهاز اسمه بايباب، ده بتوصل بالسباب ماسك، مش محتاج انت تركال تيوب. وفي عن طريق الفنتليتور، انت مجرد انك بتحطه بتديله اكسجين اندر بريشر وتسيب العيان هو اللي يسحب سبونتينيوس لوحده. لكن البايباب بتقول له ساعه الانسبيريشن خد الضغط الفلاني، ومع الاكسبيريشن بالضغط الفلاني، عشان ايه، ياخد اكسجين ويطلعه واحده واحده كده. في بريشر سبورت فنتليتور دوت، العيان هو اللي بسبونتينيوس بريسنج، هو اللي بياخد النفس من نفسه العيان، بس انت بتزقه زقه بسيطه كده يعني. هو اللي بيسحب العيان، هو اللي بياخد النفس لوحده، بس العيان مجرد انه بيزقه. انت قايل له مثلا خد يعني النفس بضغط 15، العيان خده ب 12 يديله هو الثلاثه دول، العيان ب 14 يديله 15، يديله الواحد يبقى 15. وده دايما بيستخدم في الاس اي ام في، اللي هو بيكون فيه تعاون ما بين الفنتليتور وما بين
جهاز التنفس الفنتليتور وما بين العيان. ايه موضوع البيب اللي انا قلت لك عليه في الاول؟ انت شايف الالفيولاي لما بتيجي في الانسبيريشن الهواء بيخش بينفخها كده زي البالون، مع الاكسبيريشن كل اللي فيها بيحصل له ديفليشن بيطلع يعني. طب ما لو ما فضلش فيها شويه اكسجين هتلاقي حصل لها كولابس، لزقت في بعضها زي البالون. فلازم في حاجه كده توقف اخر شويه اكسجين فيها عشان ايه؟ مينتين الفيولاي اوبن، يعني تفضل مفتوحه شويه، اللي هي بيسموها بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، يعني الضغط اللي في نهايه الاكسبيريشن يكون كام؟ احنا من يعني تقريبا 5، بحيث ان هي تفضل تهوي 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 لغايه ما يوصل 5 تروح واقف، بحيث ان هي تفضل ايه؟ مفتوحه شويه، اللي هي ما تقفلش يحصل لها كولابس. العيان بقى فولي كونشس، الاي بي جي بتاعته كويسه، اتعملت تمام، وعايزين نعمل له ويننج طبعا بالتي بيس، تحطه بقى على السباب وتظبط البيب بتاعك، وانت بتشوف البريشر سبورت، وتفضل بقى تتابع مع ايه حالة العيان بقى. انا هسيبه السباب، انا هديله ضغط يعني اكسجين تحت ضغط، واسيبه هو اللي يتنفس. طب اتنفس كويس والاي بي جي كويسه، الدنيا تمام، نبدا نسحب منه. كلمة سباب معناها continuous positive airway pressure في البايباب، اللي هي biphasic positive airway pressure، اللي هو الانسبيريشن ببريشر والاكسبيريشن ببريشر. اهو يعني مثلا ادي الفولاي وزود سباب لو مش محطوط على سباب، وهنا لو محطوط بسباب. من غير سباب الالفولاي تحس انها قافله على بعضها هي، وفي الجاز اكسشينج قليل. لكن مع السباب حتى دايما في بريشر مع continuous pressure، continuous positive airway pressure. positive يعني انا اللي بزق بضغط له اكسجين، فدايما الفولاي مينتين اوبن، فدوت بيحفز الجاز اكسشينج والاكسجينيشن عند العيان. احنا كده خلصنا المودز. انا بقول لك بس لو دوت انت اول فيديو تسمعه عليا، بقول لك لا ده في فيديوهات تانية يعني شرحتها نظري وكلينيكال، وفي في مواضيع تانية اتشرحت غير اللي مكتوبين على السلايد دول، بس انا ما زودتهمش. وفي حاجات كمان للبوست جراديويت لطلبة الدراسات العليا، حاجات عن الاحصاء ازاي يدخل داتا على الاس بي اس اس، وفي فيديو تاني عن ازاي يعمل جداول، وفي جدو يعني فيديو تالت انه ازاي يعمل مراجع اونلاين، يكتبها اونلاين عن طريق الاي بي اي. يعني في كذا حاجة احنا عملناها، فدور واللي انت عاوزه ممكن تلاقيه، وربنا ييسر حاله، ونقابلكم في فيديوهات جديدة ان شاء الله، وبالتوفيق. السلام عليكم.